ونبني لك لبكرة جسور في حزب النور، وبنحاول نقيد النور ونرفع فيك يا بلادي، ونبني لك لبكرة جسور. تعالى حاول يشوه صورة حزب النور وتشويه محمد عوض. فضل اسمه تعالى دخلت الانتخابات مرتين سنة 2000 ضد الدكتور محمود الشريف وزير التربية المحلية في ذلك الوقت، وكان هو مرشح على الحزب الوطني الديمقراطي. ودخلت انتخابات من سنة 2005 مستقل، وربنا سبحانه وتعالى وفقني في هذا العام، ونجحت وأول نجاح في لجنة الفرز والحزب الوطني الديمقراطي كان باستمرار بانضمام الحزب الوطني مقابل انني انجح. واقسم بالله العظيم رفضت ان اوقع على استمرار بانضمام الحزب الوطني في مقابل النجاح، لان كنت وعدت ناس واقسمت بالله ان انا لو نجحت انا انضم للحزب الوطني. ويسأل على ذلك الاخ طارق قلت المرشح للاخوان المسلمين، ومجموعه الموكلين اللي كانوا موكلهم معاه في الفرز كانوا موجودين ويشهدوا على ذلك ان انا رفضت انضمام الحزب الوطني ووقع استمرار انضمام الحزب الوطني مقابل النجاح، وصعدوني ورفعت قضيه في محكمه النار وكسبتها. وطبعا الاعلام كل لما كسبت القضيه دي اتكلم في الموضوع دوت، والقضيه دي موجوده على النت والقنوات الفضائيه كلها اتكلمت فيها. وعلى عبد المنعم اللي هو مجلس الشعب الثوري لما كان بيتكلم عن بطلان اعضاء مجلس الشعب في ثوره 2005 كنت انا واحد من الناس دي. القضيه دي كانت مرفوعه ضد مين؟ ضد محمد حماد عضو مجلس الشعب السابق على الحزب الوطني، وحسن سنجاب عضو مجلس الشعب السابق على الحزب الوطني، وولاد حسين عبد الملك عضو مجلس الشعب السابق على الحزب الوطني. وفي الايام دي انا كنت واقف مع الاخوان المسلمين، وكنا احد اسباب فضل الله سبحانه وتعالى نجاح الاخ طارق في 2005. انا كنت احد اسباب وهم يعلموا ذلك. نيجي في 2010 قبل الانتخابات، قبل فتح باب المجمع الترشيح للحزب الوطني تقريبا في 3 اسابيع او شهر تقريبا، بعت لي ضابط امن الدوله اسمه محمد الزهداني، بقول اسماء علشان اللي عنده شك في حاجه يروح يسال. بعت لي واحد اسمه محفوظ من $100، وبعت واحد اسمه طلعت من البرامون. الاخوه بتاع البرامون يقدروا يسالوني وهم موجودين معانا في مكتبي في ميدان البلد. قال لي محمد كده انا عايزك رحت له، قال لي يا محمد انت الدوره اللي فاتت نجحت وسقطت، احنا الدائريه الامنيه بتاعتنا بتقول ان انت الاكثر شعبيه في وجود المرشحين الموجودين حاليا، فاحنا عايزين نضمك الحزب الوطني. قلت له يا باشا والله انا اول عايز على نفسي ان انا مش هضم الحزب الوطني في اي حاجه. قال لي فكرت واستخرت ربنا في امري وشهادت لا يحمد ربنا، او شفت رؤيات يعني حاجات كانت صعبه جدا. وفتح باب الترشيح لمجمع الحزب الوطني ولم اتقدم من المجمع. اقسم بالله قبل ما باب المجمع يتفتح بيومين جاءني مندوب من عند احمد عز من القاهره في بيتي الساعه 10 الصبح ويقومني من نومي. فلما شافني بالحاله دي قال لي لو سمحت انا مندوب من عند احمد عز جاي لك مخصوص من القاهره، انا تليفوناتي وهستناك في برشايه الجزيره الساعه 4. اقسم بالله ما رحت ولا اعرف تليفونات فين، وعمري طلبت الترشيح للحزب الوطني ولم اتقدم. بعد ما قلت ترشيح الامل ب 12 يوم بعت لي الاخ محمد الزهدان دوت، قال لي مش احنا اتفقنا ان احنا هنقدم الحزب الوطني؟ قلت له يا باشا والله انا خدت على قد مش قادر، واستخرت ربنا في الامر ولقيت الموضوع مش مظبوط. قال لا الموضوع الموضوع خارج عن الوزن. قال لي في قرار جاي من احمد عز من القاهره في 4 على مستوى الجمهوريه لازم يدخل حزب وطني. محمد عبد شوارع على سلام محبوب ابن فتحي البنات محافظ دمياط في الوقت اللي كان فيه انتخابات، واحد تقريبا اسمه محمد محمود فرد من القاهره. في 4 لازم ينضموا بفضل الله شعبيته بفضل الله سبحانه وتعالى، لازم ينضموا للحزب الوطني. طب يا ده البلد اتقفل خلاص عايزين، قال لي لا هفتحوا لك بكره. هفتحوا لك بكره، ده ما عنديش
عندوش كارنيه حزب وطني، انا اعمل لك كارنيه ايام السادات. اقول لكم ليه ما عملوش فيه؟ هم ما عملوش فيه لان انا معايا حكم في 2005 ضد اعضاء الحزب الوطني، ومعايا حكم ضد حكم مبارك بصفته رئيس الحزب الوطني في 2010، ومعيش كارنيه حزب وطني، واقسم بعز الكلام اللي عمري في حياتي المنطقه على استماره نظام الحزب الوطني. فلا يملكوا اي مستند يثبتوا ان انا حزب وطني، فبالتالي مجلس الدوله هيثبت بالدليل القاطع ان انا لازم منتسب للحزب الوطني، وبالتالي هاخد الحكم ده واوزعه على الدنيا كلها عشان الناس كلها تعرف ان انا مش حزب وطني. هم مش عايزين كده، ده هم عايزين يضربوا النهارده محمد شباب ده حزب وطني، محمد شباب قال لي فاصل، محمد شباب كذا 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 كذا، مش ده اللي بيقولوه، هو ده اللي بيقولوه. انا بقول لهم من هنا، بقول لهم من هنا لو سمحتم، انا بقول لكم اهو تعرفوا محمد شباب، ولو ثبت بالدليل القاطع ان هو حزب وطني اقسم بالله العظيم امامكم ساتنازل عن الترشيح لمجلس الشعب. السلام عليكم. ما في الدنيا بتبرد. والسلام ورحمة الله وبركاته. احنا معانا طبعا مشايخ افاضل، فضيلة الشيخ عبد المنعم مطاوع وشيخنا واستاذنا وفضيلة الشيخ طارق سعد بين الحضور. نسأل الله تبارك وتعالى ان يسددهم وان يبارك فيهم وان يعني يجعل هذه الخطى في موازين حسناتهم، وما يفعلونه وما يقدمونه للحزب لا يعلمه الا الله سبحانه وتعالى، فهم من اكثر الناس اجتهادا في دعم الحزب في اماكنهم وفي كل يعني الاماكن التي يتحركون فيها. ومعنا ايضا الاستاذ فتحي عبد السلام وهو ايضا